كله على الصفر؟ مشروع. شوف. طيب اول شيء يعطيك العافية ابو فخري، جد كل احترام لك. هذا مش مفهوم ضمن تيجي هيك للبلاد، ايش شعورك هيك لما تيجي تحضر للبلاد؟ والله اول شيء فوتتنا على النادي ذكرتنا ايام ما كنا زيهم هيك نيجي فعاليات يعني انت كنت هنا بالنادي يعني؟ كنا ولا بالنادي بجيلهم برضه، طلعنا كشاف ومخيمات وهيك، ومحبب الاولاد هم برضه حبايبنا اولاد بلدنا وزمايلنا، وجينا ندلعهم. بارك الله فيك. يعني الاولاد شايف كيف انه مبسوطين، ابو فخري جاي وهذا. نشكر عن جد لابو فخري والاخ كمان وسيم. وسيم، بارك الله فيهم عن جد يعني.